السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لجميع متابعي قناتي. منذ فجر التاريخ والبشر يتساءلون: ماذا يحدث لنا بعد الموت؟ هل تنطفئ الروح كشمعة في ليلة عاصفة؟ أم أنها ترحل إلى عالم آخر؟ أم أنها تعود لتسكن جسدا جديدا وتواصل رحلتها؟ فكرة تناسخ الأرواح ليست وليدة العصر الحديث، بل هي جذور تمتد في أعماق الحضارات القديمة. في الهند آمن الهندوس والبوذيون بأن الروح تعيش سلسلة لا نهاية لها من الولادات والوفيات، تسعى فيها إلى الكمال والتحرر. وفي مصر القديمة كانت فكرة البعث والحياة الأخرى جزءا من نسيج المعتقد اليومي. حتى الفلاسفة اليونانيون مثل فيثاغور وأفلاطون تحدثوا عن تنقل الروح بين الأجساد. لكن هل هذه مجرد خرافات قديمة أم أن هناك ما يثبتها؟ في القرن العشرين بدأ العلم ينظر إلى هذه الظاهرة بعين مختلفة. ظهرت عشرات الحالات الموثقة لأطفال يتذكرون تفاصيل دقيقة عن حيوات سابقة، وكثير منها لا يمكن تفسيره بالصدفة أو بالخيال. قصة دوروثي أيدي التي سبق وأدرجتها في حلقة ماضية، واليوم سنتطرق لقصة الطفل جيمس لينينجر الذي تذكر حياة طيار في الحرب العالمية الثانية. وأطفال آخرون تحدثوا عن عائلات لم يروها قط وبلاد لم يزوروها أبدا. كل هذه الشهادات تطرح سؤالا واحدا: هل يمكن أن يكون الموت مجرد باب والولادة مجرد عودة؟ في هذه السلسلة سنغوص معا في أغرب قصص تناسخ الأرواح، ونستعرض ما توصل إليه العلم من تفسيرات، ونترك لكم الحكم النهائي، لأن بعض الأسرار ربما تكون مخبأة في أعماق أرواحنا تنتظر من يكتشفها. فتابعوا معي لتتعرفوا على قصة جيمس لينينجر. في سنة 2000 كان المنزل الهادئ في ضواحي لويزيانا يغط في سكون عميق، لكن فجأة مزق الصمت صراخ طفل مرعب. هرعت أندريا لينينجر إلى غرفة ابنها البالغ من العمر حينها 2 عام لتجده يركل غطاءه بجنون وعينه مفتوحتان على مصراعيهما، لكنهما لا ترى شيئا مما حولها. كان وجهه مشوها برعب لا يليق بطفل في مثل عمره. كان يصرخ بكلمات مقطعة وكأنه يلفظ أنفاسه الأخيرة ويقول: تحطمت الطائرة، طائرتي تحترق، الرجل الصغير لا يستطيع الخروج. ظن الوالدان حينها أنها مجرد كوابيس عابرة، لكن الليالي تكررت، وأصبح جيمس يصرخ 4 مرات في الأسبوع، وفي كل مرة كانت التفاصيل تزداد وضوحا والرعب يزداد عمقا. ومع مرور الأشهر بدأ جيمس يروي قصته وكأنه يقرأ من كتاب مفتوح. تحدث عن طائرة من نوع كورس إير، عن طيران فوق المحيط الهادئ، وعن سفينة اسمها ناتوما، وعن طيارين كان يقاتل معهما. والوالد بروس الذي كان رجلا عمليا حاول تجاهل الأمر، لكن قلب الأب بدأ يخفق بخوف حقيقي عندما شاهد ابنه يرسم مشاهد حرب لم يسبق له رؤيتها: طائرات تحترق في السماء، سفن تغرق في بحار زرقاء، وجثة تتساقط في لهيب النار. وفي لحظة لا تنسى كان بروس يتصفح كتابا عن معركة إيوجيما. مد جيمس الصغير أصبعه نحو صورة جبل سوريباتشي وقال بنبرة لا تحتمل الشك: هنا سقطت طائرتي. كانت تلك اللحظة التي قرر فيها بروس أن يبحث عن الحقيقة مهما كانت صادمة. وفعلا بدأ بروس رحلة محفوفة بالتساؤلات. بحث في شبكة الإنترنت عن سفينة اسمها ناتوما، وظن أنه يبحث عن مستحيل، لكن محرك البحث أظهر نتيجة واحدة صادمة:
USS ناتوما باي، حاملة طائرات أمريكية حقيقية شاركت في معركة إيوجيما بالضبط كما قال جيمس. ثم سأل ابنه: من كان رفيقك في الطائرة؟ فأجاب جيمس دون تردد: جاك لارسون. بحث بروس فوجد طيارا باسم جاك لارسون كان يعمل حقا على متن نفس السفينة، لكن المفاجأة الكبرى كانت تنتظره. بحث عن الطيارين الذين قتلوا من تلك السفينة ووجد اسما واحدا فقط: جيمس ماكريدي هوستون الابن، طيار من بنسلفانيا، قتل في 3 مارس 1945 عندما أصيبت طائرته وانفجرت فوق المحيط قرب إيوجيما. كان عمره حينها 21 سنة وكان يقود طائرة من نوع كورسير. توقف قلب بروس للحظة. كل شيء تطابق: الاسم، السفينة، الطائرة، مكان المعركة، رفيق الطيران، وحتى طريقة الموت التي وصفها جيمس في كوابيسه. وبعد ذلك تواصل الأب الذي اسمه بروس مع أخت الطائر الميت أنا بارون، شقيقة الطيار الراحل. عندما سمعت تفاصيل ما يقوله الطفل صرخت قائلة: الطفل مقنع جدا، لا توجد طريقة في العالم يمكنه من خلالها معرفة كل هذه الأشياء. وأكدت آنا تفاصيل لم يكن يعرفها أحد خارج العائلة: أن والد هوستون كان يعاني من إدمان على الكحول، وأن والدته رسمت لوحة لآنا عندما كانت طفلة وكانت تعلقها في غرفة المعيشة. وعندما سألوا جيمس عن هذه التفاصيل أجاب عنها وكأنه يروي ذكريات الأمس. لكن اللحظة الأكثر دهشة كانت عندما أرسلت آنا صورة مرسومة لهوستون وهو طفل. نظر إليها جيمس وقال: أين الصورة الأخرى؟ أين صورة آنا؟ لم يكن لأحد أن يعلم بوجود صورة أخرى لآنا، لكن جيمس عرفها كما لو كان يعرف كل زاوية في منزل كان يعيش فيه طوال حياته. وفي رحلة نظمتها شركة يابانية، سافر جيمس برفقة والديه إلى المحيط الهادئ فوق المياه التي سقطت فيها طائرة هوستون قبل أكثر من نصف قرن. وقف الطفل الصغير على متن القارب وألقى باقة من الزهور على الأمواج. وهناك بين زرقة المحيط وصمت السماء بكى جيمس لأكثر من 15 دقيقة بكاء حارا، وكأنه يودع روحا كانت تسكنه طوال 4 سنوات. في تلك اللحظة شعر الجميع أن شيئا ما انكسر داخل جيمس وتحرر من قيد كان يشده إلى الماضي. عندما عاد جيمس إلى منزله تغيرت رسوماته بشكل جذري. لم تعد تحمل مشاهد العنف والحرب، بل أصبحت تصور دلافين تقفز في بحر هادئ وطيورا تحلق بسلام تحت سماء زرقاء صافية. توقفت الكوابيس وعاد جيمس ليكون طفلا طبيعيا يلعب ويضحك دون خوف. وقصة الطفل جيمس درستها الجامعات وناقشها العلماء واهتزت لها ضمائر الباحثين. فالدكتور جيم تاغر من جامعة فيرجينيا أكد أنها من أفضل الحالات الموثقة، لأن التفاصيل سجلت قبل معرفة هوية الطيار، مما يقلل من احتمال التلفيق. ودائما بين مؤمن ومشكك يبقى السؤال مفتوحا: هل كان جيمس لينينغر يعيد فعلا عيش حياة طيار قتل قبل نصف قرن من ولادته، أم أن عقلا طفوليا نسج من الخيال ما وجد في محيطه من شظايا؟ تظل الإجابة معلقة بين ثنايا الروح أو بين طيات صفحات التاريخ التي لم تغلق بعد، لأن بعض الأرواح كما يبدو لا تموت بموت الجسد، بل تبحث عن جسد جديد لتكمل به رسالة لم تنتهي بعد. وتبقى قصة جيمس لينينغر واحدة من أكثر قصص تناسخ الأرواح إثارة وجدلا في العصر الحديث،
ليست لأنها الأكثر درامية، بل لأنها الأكثر توثيقا. فكما قلت، التفاصيل سجلت قبل أن يعرف العالم من يكون الطيار جيمس هوستون. والأب بروس لم يكن مؤمنا بالتناسخ، بل كان مسيحيا متدينا يحاول جاهدا إيجاد تفسير منطقي لكوابيس ابنه. لكن مع كل تفصيلة تنكشف، كان الواقع يتفوق على الخيال. اسم السفينة، نوع الطائرة، رفيق الطيران، مكان السقوط، حتى اسم جيمس 3 الذي كان يوقع به الطفل رسوماته الحربية. وكأن روحا عالقة بين عالمين كانت تحاول أن تترك بصمتها قبل أن ترحل نهائيا. وفي الختام، سواء كنا نؤمن بالتناسخ أو نشك فيه، فهذه القصص تظل شاهدة على شيء عميق في الوجدان الإنساني: حاجتنا إلى الاعتقاد بأن الحياة ليست عبثية، وأن أرواحنا تحمل أثرا لما مضى وبصيص أمل لما سيأتي. لأن بعض الذكريات كما يبدو لا تموت بموت الجسد، بل تنتظر طويلا حتى تجد من يستمع إليها. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. نلتقي مجددا إن شاء الله مع حلقة أخرى من القصص تناسخ الأرواح الأكثر توثيقا. وإلى حينها أتمنى لكم حياة طيبة وسعيدة. شكرا على متابعتكم، والسلام عليكم.